السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بنستكمل مع حضراتكم مثال آخر في موضوع التاو وكيفية استعمالها، بس المرة دي بالنسبة للمثال اللي هو 4.14 من كتاب بروفيسور سالمون، في تطبيق على تأثير هذه التاو على الجي بتاعة الالاينمنت تشارت. نشوف مع حضراتكم، بس بيقول لك في ملاحظة مهمة: لو انت عندك الاند بتاع العمود فيكسد حيث الجي بتساوي 1 او بنت ان جي بتساوي 10، فان الفاليو بتاعت الجي اما تيجي تحسب الجي ان الاستيك المفروض ان احنا بنقول الجي ان الاستيك بتساوي جي الاستيك في التاو. فباي طريقه حسبت التاو سواء بالال ار اف دي او الاي اس دي، فانت في حاله الهنجد والفيكسد ما تضربهاش. يبقى بيقول لك ان the value of g at that end should not be multiplied by the stiffness reduction factor. يعني في حاله لو عندك end column هنجد او فيكسد، المعامل التاو ما تضربهوش في قيمة الواحد او في قيمة 10، لكن استعمل هذه الطريقة وانت شغال في الاعمدة اللي هي الانترميديتس او الحاجات اللي هي بعيدة شوية عن السبورت. هنشوف مع بعض مع حضراتكم ده المثال اللي هو 4.14 صفحة بيج 153. بيقول لك ايه؟ بيدي لك فريم، بيقول لك ريجيد انبريزد فريم، او من الاول بيقول لك ده انبريزد، موجود في فيجر 4.17 زي ما حضرتك شايفين. بيقول لك all members are oriented so that the bending is about the strong axis، يعني العمدان بهذا الشكل، البلين بتاع الويب في مستوى الورقة، والكاميرا طبعا بتبقى الاي بي كده، يبقى الويب بتاع الكاميرا متقاطع مع الويب بتاع الدبليو سيكشن. Lateral support is provided at each joint by simply connected bracing in the direction perpendicular to the frame. إذا افترضت ده اتجاه الإكس واتجاه الزد لفوق، يبقى الاتجاه العمودي عليه فيه بريسنج، وبالتالي الاتجاه اللي هو بتاع الواي هيكون الكي بتساوي 1. بيقول لك احسب لي الافكتيف لينث فاكتور with respect to the each axis for the member AB. بيقول لك احسب لي الكي فاليو في الاكس والكي فاليو الواي، بيقول لك at each with respect to each axis، على كل اكس للعمود اللي هو ده. يبقى هو بعد دلوقتي في العمود عن الهنج اللي هي سواء هنجد او سبورتد، فلما نحسب التو نقدر نضرب عادي في الجوينت العاديه دي. قال لك الديد لود كأن انت عندك حمل هنا 35.5 كيبس ديد و 142 كيبس في حالة اللايف لود. نستعرض مع حضراتكم الداتا. دلوقتي عندي الممبر اي بي اللي هو العمود W10 في 33، وبالنسبه للجوينت اي عندنا كاميرتين W12 في 14 W12 في 14، لكن في حاله كل جردر من دول واحد طوله 20 قدم والتاني طوله 18 قدم، اما العمدان فهي 12 قدم. بس خد بالك ان طبعا ان الجوينت بي عندك عمودين، فلازم تجيب السميشن للعمودين المتقاطعين عند النقطه بي على السميشن بتاع الكاميرات المتقاطعه عند البي. دلوقتي احنا مش عارفين العمود ده هو عباره عن لونج ولا شورت، محتاجين نحسب التاو بتاعته دي ولا مش محتاجين. يبقى المعيار الاساسي بتاعنا اللي هو كي ال على ار اكبر من او يساوي 4.71 من جذر الاي على الاف فيلد. فاذا كان الكي ال على الار اكبر من 4.71% جذر الاي على الاف فيلد، يبقى العمود ده طويل مش محتاج له التاو بتاعته، لان التاو هي ريدكشن نتيجه وجود الاف كريتيكال محسوبه بالان الاستيك. لو كان طلع العمود ان الاستيك او اقل من 4.71 من جذر الاي على الاف فيلد، فبتكمل في السكه بتاعه الحساب البي التيميت واللود في حاله ال ار اف دي، وتشوف الالفا وتشوف البي ان اس وتستعمل الجدول او بالتيبل. لكن عشان ابتدي احسب، فبتفترض الاول ان العمدان دي المودولس اوف الاستيسيتي بتاعها الاستيك اللي هو 29000 كي اس اي، وتحسب
عشان نحسب الجي اي والجي بي. الخطوه الثالثه، لو ان انت ثبت لك ان الكي ان بعد ما حسبت الجي اي والجي بي وجبت منهم الكي وعملت التشيكه بتاعت الكي ال على الار في اتجاه الاكس، طلع ان هو اقل من 74، يبقى ان الاستيك هتكمل وتجيب التاو بي من الايكويشن او التاو بي من التيبل، سواء كان طالب منك ال ار اف دي او ايه اس دي. طيب هنيجي عند البروبرتي. العمود دبليو 10 في 33 هنجيب بالاكسل شيت، بيقول لك ان دبليو 10 في 33 بيدي لك الاريا 971 والمومنت اوف انيرشيا 171 والار اكس 419. بجيب الحاجات دي على جنب. وعند الجوينت ايه عندنا كاميرتين لكن القطاع بتاعهم مختلف، وهو دبليو 12 في 14. يبقى هنجيب البروبرتي. الاريا بتساوي 416 انش تربيع، الاي اكس بيساوي 88.6 والار اكس بيساوي 462. كتبناهم على جنب. تعال بقى نطبق. عند الجوينت ايه عندنا كاميرتين وعمود واحد متقاطعين. العمود طوله 12 قدم، واما كاميرا عندي كاميرا 20 قدم وكاميرا تانية عبارة عن 18 قدم. يبقى السميشن بتاع الاي، بعتبر الاي الاول الاستيك والتاني طبعا في جميع الاحوال الاستيك، لان اللي بيحصل ده للعمدان. فيبقى الاي مع الاي طاروا، يبقى عندي الانيرشيا، الصم بتاع الانيرشيا، وما عنديش غير عمود واحد 171 على الطول بتاعه اللي هو 12 على السميشن بتاع الكاميرات. عندي الاي 88.6، العمود اقل في الانيرشيا شويه، على الطول اللي هو واحد فيهم 18 زائد ال 88.6 واحد فيهم طوله 20 اهم قدام حضراتكم. ده يطلع 14 وربع على 9.355، وبالتالي تطلع الجي اي 1.52. بتكمل بالنسبة للبي. البي عندك سيكشن 14 في 22 مختلف شوية، ده 12 في 4 في 14. فاحنا جبنا الاريا جروس 649 انش تربيع، والاي اكس 199 والار اكس 554. ما زال الانيرشيا بتاعت العمود اكبر من الانيرشيا بتاعت الجردر بيم. نفس البروسيجر، بس خد بالك انه عند الجوينت ايه 2 عمود، كل عمود فيهم 12، يبقى هتضطر تضرب هنا 2 في المومنت اوف انيرشيا 171 على الطول اللي هو 12، وفي حالة الكاميرات على 199 على 18 زائد 199 على 20، هيدينا القيمة بتاعتنا 1.36. طبعا هنا ده عمود جوه منظومة جوه فريم، لازم استعمل له التشارت بتاعت الانبريست زي ما حضراتكم عارفين. فبتيجي هنا بتدخل القيمة 1.52 في الطرف الفوقاني والواحد 36 في الطرف الثاني، وتشد الخط بينهم وتقدر تجيب الكي. قال لك approximately الكي اكس 1.45. عايز تستعمل الفرنش ايكويشن اللي هي معادلة الكي بتساوي الجذر التربيعي 1/6 جي اي جي بي زائد 4 مجموع الجي اي زائد جي بي زائد 7.5 تحت الجذر على الجذر التربيعي لجي اي زائد جي بي على 7.5. بتعوض بالقيم يطلع لك تقريبا 1.466. هنمشي على الرقم بتاع الفرق بسيط، لان القيمة هنا 1.45 وهنا 1.466. هنحترم طبعا القيمة بتاعت مستر سيجوي ونكمل مسألة زي ما هو عاملها. الكي بتاعنا 1.45%، اللي الكي 1.45% في الطول 12 قدم بالنسبة للعمود في 12 على الار اكس بتاعت العمود اللي هي دي اللي هي 419. كل الكلام ده يطلع 49.83 اقل من 113.43 اللي هي 74 جذر 29,000 على 50. ما زلنا احنا في الالاستيك عشان نقدر نقارن. بما ان ده اقل من ده، يبقى تاكدت ان العمود دلوقتي انترميديت كولم
او شورت كولوم ان الاستيك، وبالتالي لازم محتاج ان انا احسب التاو. ينقسم الحل بعد كده الى قسمين، قسم خاص بال ار اف دي بحسب البي التيميت عن طريق 1/2 ديد زائد 1/6 لايف زي ما عملنا المره اللي فاتت. يبقى عندي الديد 35.5 كيبس واللايف 1.42%، 142.0. هضرب ده في 1/2 واضرب اللايف في 1.6، هيطلع 269.8. بنروح بعد كده بنعمل التشيكة انه اللي هي بتاعة اكبر من نص. هنشوف المعلومات مع حضراتكم. الالفا بتساوي 1 في حالة ال ار اف دي، البي ار اللي هو البي التيميت اللي احنا لسه حاسبين 269.8، البي يلد هو عبارة عن الاريا جروس بتاعة العمود في ال50 اللي هو الاف يلد بيساوي 485.5. باخد الالفا بي ار الفا بواحد في 269.8 واقسمه على 485.5 يساوي 0.557، اكبر من نص، وبالتالي التاو اقل من 1. ما تقدرش تستعمل دي، بتشيك بيها، بتشيك بدي. اذا طلع ان هو اقل من نص بتستعمل تاو بي بتساوي 1. اما اذا كان اكبر من نص استعمل المعادلة دي. يعني ده الاول بتشيك بده وبعدين بتحدد المسار بتاعك. اذا كان اقل من نص بتستعمل معادلة التاو بي بيساوي 1، اذا كان اكبر من نص بتستعمل المعادلة التانية اللي هي دي. موضوع بقى تطبيق ان انت بتجمع الحاجات تاني مع بعض. 4 في البي التيميت 269.8 على البي ييلد اللي هو 485.5. كل الكلام ده بيخش جوه تاني جوه البراكت، هديك 0.9865 اللي هو التاو بي. مستر سيجوي حسبها 0.9877. هنحترم طبعا الرقم بتاع مستر سيجوي. ايه الاستفاده دلوقتي بعد ما عرفنا التاو؟ هنرجع تاني عشان نجيب كي المعدله، وكي المعدله ما بتجيش الا عن طريق الجي اي والجي بي الان الاستيك. بضرب ده واتاكد ان هو نوت هنجد نوت فيكسد، بضربه في المعامل اللي هو 0.9877 هيديك 1.5013. يعني بعد ما كان 1.52 بقى 1.5013، وبعد ما كان بالنسبه للنقطه بي 1.36 اصبح 1.3432. من الكلام ده بيخش مستر سيجوي بيقول لك من التشارت 1.43، انا مطلعه من الفرنش 1.46. هنحترم الارقام بتاعت مستر سيجوي. انت خلصت دلوقتي من الجزء الخاص بال ار اف دي. حسبت في الاكس دايركشن طلع كي اكس لهذا العمود 1.43، والكي واي ما زال بيساوي 1 لانه بريست في البربنديكولار دايركشن. هتستكمل الجزء اللي هو بتاع الاي اس دي. عندي الديد 35.5 وعندي اللايف 142. هتجمعهم مع بعض وتجيب التوتال، هيطلع التوتال 177.5. بتخش تعمل التشيكة بتاعة الالفا، بس خد بالك ان الالفا هنا 1.6، وعندي البي ار هنا بتساوي البي توتال اللي هي 177.5، والبي ده هو هيدي لك 0.585. هيطلع ان هو اكبر من نص، وبالتالي التاو هتكون اقل من 1. بتكمل مسألة برضو مسألة تعويضية، هتحسب ان التاو تطلع 0.9711، واما مستر سيجو مطلعها 0.9703. هناخد القيمة دي ونرجع تاني للجوينت A والجوينت B ونضرب هذا المعامل في ال 1.52 وال 1.36، هتلاقيه يتقلص الى 1.47 1.32. يبقى معنى كده ان هو بيقلل قيمة الكي فاليو. الكي فاليو بقت 1.43 in elastic، والكي واي ما زالت بتساوي 1 في الواي دايركشن،
وبكده نكون وصلنا لنهاية المسألة. أشكركم والسلام عليكم ورحمة الله.